البلد اللي أنا موجودة فيها دلوقتي فيها أغرب عادات الزواج اللي شُفتها في حياتي. البلد اللي أنا فيها لو العريس عجبته أي عروسة بيشيلها على كتفه وبيجري بيها على بيت أهلها، أهلًا بيكم في كرغستان. هاقول لكم كل العادات والتقاليد الغريبة اللي شُفتها في البلد دي، وبجد البلد دي مليانة بالعادات والتقاليد، مليانة بالثقافة، مليانة بالمناظر الطبيعية الخطيرة. هاحكي لكم في الفيديو ده عن كل حاجة تخص كرغستان، وهاقول لكم كمان إزاي سافرت وكل حاجة احتجتها في السفرية. تعالوا بقى أكلمكم شوية عن عادات الزواج في كرغستان، والعادات دي كانت عادات قديمة. إن العرايس بيتجمعوا في مكان وبيكونوا بيلفوا في دايرة، والعريس لو عجبته أي عروسة بياخدها على كتفه وبيجري بيها على بيت أهلها، ولما يروح لبيت أهلها بيتقدم لها. بيكون صعب عليها إن هي ترفض، بس الحكومة ابتدت تمنع العادة دي بقالها فترة. هي لسه بتحصل في أماكن معينة، بس الحكومة بتعمل كل حاجة عشان تمنع العادة دي. دي كانت من أوائل العادات اللي قريت عنها، واللي كنت عايزة أعرف تفاصيل أكتر عنها قبل ما أجي كرغستان. لكن هي مليانة بالعادات والتقاليد الحلوة جدا. هم كمان متأثرين جدا بثقافة البدو. البلد حلوة جدا، البلد مسلمة، 90% منهم مسلمين. تعالوا أقول لكم أنا إزاي جيت كرغستان، وكل العادات والتقاليد اللي موجوده في طبيعتها حلوه في كل فصول السنه. بجد جواها حلو جدا. انا جيت في اخر الشتاء لان انا كنت محتاجه بلد فيها تلج، بس هي في كل فصول السنه حلوه جدا. بلد من غير فيزا لمعظم الدول العربيه، ولو هتحتاج فيزا هتكون الفيزا دي اونلاين وسهله جدا. انا وصلت للبلد او حجزت للبلد مع ويجو، وده اكتر ابلكيشن انا برشحه للحجز وللسفر، لان مش بس هتلاقوا عليه احسن اسعار، لا هتلاقوا عليه كمان تفاصيل عن اي بلد بتسافروها. يعني قبل ما اقرر اسافر اي بلد انا بفتح ويجو وبشوف هما كاتبين ايه عن البلد دي، وبعرف كل تفاصيل البلد قبل ما اجي، بعرف اكتر حاجات عن البلد. يعني انا كنت بشوف الاكل هنا هيكون ايه، فعرفت ان هي دولة مسلمة. بيكونوا كمان كاتبين كل التفاصيل عن الفيزا. يعني قبل ما تسافروا اي بلد هتلاقوا التفاصيل بتاعه الفيزا بتاعه البلد دي موجودة على ويجو. عشان كده انا برشحه جدا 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 قبل ما تسافروا ان انتوا تحجزوا من عليه، عشان تكونوا بتحجزوا من موقع مضمون وعارفين كويس جدا انتوا حاجزين مع مين، بتاخدوا اسعار كويسه، بيكون عليه كل الاوتيلات اللي ممكن تحتاجوا لها، تقدروا تقضوا السفريه بتاعتكم باحسن شكل. انا حجزت من عليه السفريه، وكمان عرفت من عليه كل الاوتيلات باسعار مختلفه، تقدروا تختاروا السعر حسب الميزانيه بتاعتكم، وكمان حسب المدن اللي انتوا هتنزلوا فيها. انا دلوقتي في مدينه اسمها تشونكر شوك، دي من اشهر مدن كرغستان. دايما بختار ويجو احجز معاه رحلاتي. عرفت ان هي امان جدا لان انا كنت مسافره لوحدي، فاتاكدت من الموقع. عشان كده انا دايما بختار الموقع ده لانه بيوفر لي كل المعلومات عن البلد غير الحجوز. تعالوا بقى نكمل عن العادات والتقاليد الغريبه الموجوده في كرغستان. عايزه اقول لكم ان هم متاثرين جدا جدا بالبدو، فعندهم عادات وتقاليد كتيره قوي. العادات والتقاليد دي انا شايفاها ان هي عادات وتقاليد كويسه جدا. زي تاني عاده هكلمكم عنها، وهي تقديس الضيافه. يعني هم عندهم ان هم يضيفوك او يدخلوك البيت بتاعهم، دي حاجه كبيره جدا جدا. اول ما بتدخل عندهم البيت بيبتدوا يقدموا لك كل الاكلات والشاي والحلويات اللي عندهم، وعيب جدا ان انت ترفض الدعوه دي، لان ده يعتبر ان انت بتقلل من احترامهم لو رفضت دعوه الاكل عندهم. عشان كده لو اتعزمت على الاكل في كرغستان لازم تاكل حتى لو انت مش جعان. يا جماعه تالت عاده انا متاكده ان هي تعجبكم جدا. ليه؟ لان العاده دي ان هم بيقدروا جدا جدا القيلوله، يعني النوم اللي بيكون بعد الغداء. بيحبوا جدا موضوع ان هم يناموا بعد الغداء، ودي حاجه بالنسبه لهم يعني حاجه اساسيه، خصوصا كبار السن. وبيعتقدوا ان النوم بعد الاكل دي حاجه بتشفي من الامراض وبتعالج الامراض وبتجدد طاقه الانسان. عشان كده في محلات كتير قوي بتكون قافله في وقت القيلوله. فهو عندهم موضوع ان هم يناموا بعد الغدا ده موضوع مهم جدا، وعاده مهمه جدا جدا عندهم. صراحه انا حاسه ان العاده دي كويسه، وعاده الضيافه كمان دي حاجات شجعتني قوي قوي ان انا اجي كرجستان وان انا اكلمكم عنها، لان عندهم عادات كتير قوي مشتركه مع الدول العربيه والدول الاسلاميه. كمان هم شعب طيب جدا جدا جدا، وشعب مضياف جدا جدا. ده انا بقول لكم بيزعلوا لو عزموكوا وانتوا ما اكلتوش. يعني بالنسبه لهم ان يكون في عندهم ضيف دي حاجه يعني بيحبوها قوي، وبيحبوا يعملوا له كل حاجه في الدنيا. لسه مكملين في العادات والتقاليد الغريبه في دوله كرغستان. العاده دي بقى انا سالت عليها الناس اللي عايشين هنا، وهم اكدوها لي ان هم ما بيحبوش يسلموا او يبقى الوداع عند الباب بتاع الشقه. لو دلوقتي انتوا دخلتوا عندهم البيت وهتخرجوا، ان هم ما يودعوش بعض عند عتبه الباب، وبيعتبروا ان ده بيجيب الحظ السيء، فما بيحبوش ان هم يودعوا بعض عند الباب.
وتاني حاجة كمان إن برضو ممنوع تقعدوا عند عتبة الباب، ممنوع إن الشخص يقعد على عتبة الباب بتاعته، لأن برضو هما بيعتقدوا إن ده بيجيب الحظ السيء. عندهم عادات وتقاليد كتيرة جدا، بلد غنية بالثقافات فعلا فعلا، استمتعت فيها كتير قوي. عشان كده انا قلت اعمل لكم فيديو عن اكتر حاجات مميزة في البلد، بس هي فيها حاجات كتير جدا حلوة، الاكل حلو، البلد امان جدا لو انتي بنت مسافرة لوحدك، لو انتوا عيلة ممكن تكون البلد مش بمظاهر التكنولوجيا، بس هي فيها مناظر طبيعية وفيها أنشطة تقدروا تعملوها طول السنة خطيرة. البلد في الصيف، في الربيع، في الشتاء، في الخريف، كل فصل هتيجوا في كرغستان هتتبسطوا جدا وهتلاقوا حاجات كتير قوي تعملوها. يعني مثلا انا في وقت الشتاء ده شكل البلد وده شكل منطقة شنكر شوك. بصوا يا جماعة خطيرة، جميلة جدا. ودي برضو من الحاجات اللي أنا شفتها لما كنت بدور في الموقع بتاع ويجو عن أشهر الأماكن الموجودة في كيرغزستان وإيه أحسن أماكن نروحها. عشان كده أنا برشح لكم الموقع ده جدا جدا. من العادات والتقاليد برضو اللي حبيتها في المكان وحسيت ان هم متأثرين بالدول العربية وبالتقاليد الإسلامية، ان هم بيحترموا الكبار في السن جدا جدا. ما ينفعش ان حد ينادي على حد كبير في السن باسمه، وان هم بالنسبه لهم الكبار في السن دول ناس ليهم كامل الاحترام. لازم والناس مسافره تاخد يعني زي ما بيقولوا البركه من اهلها الكبار في السن. فدي برضو من العادات اللي عجبتني جدا، وحسيت ان هي البلد دي تقدروا ان انتوا تتبسطوا فيها وما تحسوش بحاجه غريبه او الثقافه بتاعتكم تكون مختلفه عن البلد اللي انتوا فيها، فده بيخليكم اكتر تقدروا تستمتعوا. وكمان من العادات اللي انا عرفتها ان ممنوع ان حد يصفر في البيت، ان هم يصفروا التصفير في البيت، دي حاجه من الحاجات الممنوعه هنا، انهم بيقولوا ان دي برضو حاجه بتجلب الحظ السيء. فهم عندهم عادات وتقاليد كتير جدا، عندهم حاجات كتير قوي، ممكن تكون الحاجات دي غريبه علينا، ممكن تكون الحاجات دي شبه حاجات كتير قوي عندنا. زي برضو من العادات بتاعتهم ان الطاقية الكرجيزية هم دايما بيلبسوا طاقية معينة كده، الطاقية دي ما ينفعش ان حد يحطها على الارض، لان دي بتعتبر حاجة مقدسة، فما ينفعش ان هم يحطوها على الارض. دي حاجه مهمه جدا جدا في اللبس بتاعهم، وحاجه مهمه جدا جدا في ثقافتهم، فما ينفعش ان احنا نحطها على الارض. وما ينفعش كمان ان شخص يديها لشخص تاني، يعني لو هي بتاعتي ما ينفعش اديها لحد تاني او حد تاني يلبسها. كمان لازم يلبسوها وهم داخلين البيت بتاعهم، ولازم يلبسوها وهم داخلين المسجد. والطاقية الكرجيزية نوعين، في طاقية بتكون للصيف وفي طاقية بتكون للشتاء، اللي هي بيكون شكلها فيها فرو شوية. دولة كرغستان مليانة بالعادات والتقاليد اللي ممكن تكون مختلفة عن عاداتنا وتقاليدنا، لكن هي جزء من الثقافة والهوية الكرجيزية. انا مبسوطه ان انا اتعرفت على الحاجات دي وان انا بشاركها معاكم، عشان لما تيجوا البلد تكونوا عارفين معلومات كتير عن البلد وتقدروا تتبسطوا فيها ويكون عندكم خلفيه عن البلد. وانا برشح لكم كرغستان جدا جدا، ولسه هنزل لكم فيديوهات كتير عن كرغستان وكل الاماكن اللي عجبتني فيها بكل التفاصيل. تعالوا بقى اقول لكم على عاده غريبه جدا، ان هم هنا بيوزعوا راس الخروف في الولائم او العزائم، وان كل جزء في الخروف ليه معنى، مش معنى ان هم يوزعوا الخروف كده وخلاص، لا، بيقولوا مثلا ان هم بيدوا الاذن، يعني بيدوا ودن الخروف للاطفال عشان يتعلموا ازاي يسمعوا. واهم بقى جزء في الخروف هو العيون، دول بيدوها لكبار السن، وده معناه ان انت غالي جدا عندهم او شخص مهم جدا بالنسبه لهم. لو انت مش كبير في السن وادولك العيون، ده بيكون حاجه يعني ان هو كده انت شخص مهم جدا عندهم. كمان لما بييجوا يسلموا على بعض مش بيسلموا بايد واحده، يعني لازم يكونوا بيسلموا بايديهم الاتنين مع بعض، عشان ده بيكون احترام للشخص اللي قدامهم. فدي برضو من العادات في السلام. هم يا جماعه بيهتموا جدا بالاحترام، وان هم يقدروا الشخص اللي قدامهم ويحترموه. انا بقالي 10 ايام هنا، انا بجد ما شفتش ولا خناقه، ما شفتش ولا مشكله، ما شفتش قدامي اي حاجه ان في صعوبه في التعامل او الشعب عنصري او متعصب. هي دوله اسلاميه بس اسلام معتدل، ما بيعلقوش على اي شخص خالص، مش هتلاقوهم بيبصوا لكم بصه غريبه او ان انت شخص غريب. فبجد هي بلد سهله جدا، وبلد مريحه جدا في السفر وفي الاستكشاف. في كمان عاده ان طريقه مسك السكينه ليها سبب معين، يعني ما ينفعش ان انتوا تمسكوا السكينه وتحطوها في وش حد كده، لا، لازم تكونوا حاطينها على ترابيزه او مكان وما يكونش وشها للشخص اللي قدامكم، لان انتوا لو عملتوا كده معناها ان انتوا بتعلنوا العداء على الشخص اللي قدامكم وعايزين تعملوا مشكله.
أنا باقول لكم العادات والتقاليد عشان لمّا تيجوا البلد تكون عندكم خلفية عن كل حاجة، وتقدروا تتبسطوا، وأنتم كمان بتحافظوا على عادات وتقاليد البلد، زي لو أي حد زارنا في مكاننا بنحب إن هو يحافظ على العادات والتقاليد بتاعتنا. تعالوا الأول أقول لكم أنا ليه اخترت كرغيزستان وإزاي وصلت. أنا بقى لي 3 سنين باستخدم application ويجو، ده application تقدروا تحجزوا من عليه تيكت طيران لأي بلد في العالم، وكمان مش بس تحجزوا من عليه التيكتس، تقدروا تحجزوا من عليه الأوتيلات في كل مدينة هتزوروها. بس أنا باحب ويجو عشان حاجات تانية كتير، غير إنه بيوفّر لكم أسعار تيكت كويسة، حجز مضمون، ودي من أهم النصايح اللي باقولها لأي حد بيسافر، إنه لازم يحجز من موقع مضمون. ممكن تلاقوا tickets أرخص، بس يكون الموقع ده مش مضمون أو يحصل لكم مشكلة بعد كده. عشان كده أنا دايمًا باختار ويجو بقى لي 3 سنين والحمد لله، ودايمًا بيحقق لي المعادلة الصعبة، إن هو بيجيب لي tickets أسعارها حلوة، وبيكون في تنوع كبير جدًا، جدًا في الأسعار. بيكون في كمان حجز الفنادق كتير أوي في كل مدينة هتسافروها، في كل مدينة هتروحوها في البلد اللي أنتم مسافرينها.